سلام سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. صبحتكم بانوار النبي، ان شاء الله تكونوا بخير حبيباتي. جيت نطلع لكم اليوم ميني فلوج خفيف، على بالي راني مغيبتها بزاف يا حبيباتي. وش راكم يا البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. راي جات حبيبتكم الهرابه لهنا يا البنات. كنت في الليل بت في حاله بدرستي، قلت الصباح لازم نروح عند الدونتيست. كنت صبحت عنده، درت في بالي يخدمها لي آية، ومن بعد ذيك لقيناها تتنحى وليت نحيتها وتهنيت. ما تستهزاوش على دروسكم يا حبيباتي. كيفاش راكم مع الاجواء الصيفيه يا البنات؟ لهنا كنت بعد ما روحت من عند الدونتيست كنت جست قضيت شويه قضيان خفيف صيوفي. راكم على بالكم حاجه خفيفه، طرشي تشكتوكه. وما ننساوش التنظيف والتعقيم يا البنات. الحشرات راهم دايرين حاله في الصيف كيما راكم تشوفوا. كانت ماما تاني لقات شويه طون مي ماشي تاع وقته كيما هذيك الخطره في ماي، مي كنا شرينا شويه يا حبيباتي. وشاركت معكم وصفه خفيفه، على بالي داروه بزاف في القنوات، مي انا حبيت نشاركو دوكا. هذا وين كتب ربي سبحانه. كانت شرت لنا وقيل قيس 70,000 برك. كان تاني لقات هبره هكا ما شاء الله. كنت يا حبيباتي غسلته بيان سور، كما تعرفوا لازم يتغسل الطون بيسكو معرض للهواء برا الغبره تان. شوفوا لهنا كنت والله ما كنت نعرف كيفاش ندير. بعد حتى شف قالت لي ماما، كنت لهنا قطعته دي بتي مغصوية البنات كبار. ومن بعد تيك درت الزيت الثوم، كنت قليته ودرته في لاصوص طوماط، جا بزاف بزاف هايل يا حبيباتي. كي تلقاو مرصو هكذا كبير قطعوه اون دو. هذا ما كان. كيفاش راكم يا البنات مع العطله الصيفيه؟ راهي بدات ان شاء الله يا ربي. ما نزيدش نغيب عليكم، ان شاء الله نزيد نجيب لكم غير جديد ونجي ان شاء الله يا رب العالمين. وكاين جديد ان شاء الله في قناتي حبيباتي. ادعوا لي برك ربي يسر لي ويوفقني. والله غير الوقت يا البنات بزاف مع الخدمه، مع انه ما كملتش بكري. الله غالب، هذه هي. ربي يقدرنا ويوفق كل انسان ان شاء الله يا حبيباتي. لهنا بالنسبه للطون تاعي كنت قطعته ديبتي مغسو كما راكم تشوفوا، وجدت الثوم الدرسه. لكن عندكم الحار هذاك اللي يقولوا له قلب السردوك، هذاك الاحمر ندقيه لا تتحملي الحار. بس كل حاجه بالحار تجي بنينه، ما نكذبوش يا البنات. احنا في دارنا ما نقدروش ناكلوا حاجه بلا حار، لازم الحار باش تجيبني سواء في العجين ولا في هادو لي صوص باش يجوا بزاف بنان. كما راكم تشوفوا لهنا كنت قطعته وديبتي مغسول الله يبارك كبار. قلت لكم لا جاكم بزاف كبير تقدروا تقسموه اون دو. لهنا كنت درت شويه زيت وثوم في المقله، قليتهم بيان هكذا. لهنا الثوم راني كنت زايدت له مي ما تحرقليش البنات، تحمر برك. هذا ما كان. ورابيت حبه طوماطيش والله زوج. وش عندكم حبيباتي؟ كاين اللي يحبوا فيه لاصوص بزاف، كاين اللي لا. صدقوني جا بزاف بنين يا البنات. هذا الطون فيه الفوائد بزاف هايله. احنا برك الجزائريين ما نعرفوش ناكلو صراحه، ناكلو بزاف العجين، ناكلو بزاف شخاشخ. مي هادو الحوايج تاع الصحيه نشروهم، ماشي ما نشروهمش، مي ما نعرفوش نطيبوهم البنات بطريقه صحيه. لانه طريقه صحيه صراحه ما تجيش بنينه كما الطريقه الغير صحيه. كما يقولوا كل حاجه غير صحيه بنينه، بصح ماشي صحيه في نفس الوقت، هي مضره بالصحه. هذا ما كان البنات. كنت لهنا درت فنجان ما شويه طوماطيش مصبره، ديري فلفل كحل ملح، ديري الحمار تاني، خلي كل شيء يتقلب بيان على نار هاديه. ومن بعد تيك عاودي رجعي الطونه تاعك. هاكم تشوفوا لهنا درت شويه كمون تاني حبيباتي. عندي توم بودره وعندي البصل بودر تاني، خليتهم يتقلوا بيان. قلت لكم يا البنات جا عسل جا هايل. برك الطوم المره الاولى قليوه وحده في الزيت والثوم، هذا ما كان. ومن بعد تيك ديروا هذه لاصوص الخفيفه. كيفاش راكم يا البنات مع الاجواء الصيفيه؟ انا والله غير صافا الحمد لله. من العمل كي كملنا العمل جينا للدار، وراني متوحشه بزاف المنزل ما نكذبش عليكم. لاني واحد كي يكون عام كومبلي هو برا يكره برا صراحه، يحب يقعد غير في الدار، يغتنم الدار، يغتنم القصرة تاع الدار. لأنه العام كامل من سبتمبر حتى لجوان وواحد يخدم يتعب، نفسيته تتعب. مع أنه الحمد لله ميصدقوني النفسية تتعب بزاف في العمل. هذا ما كان البنات. نخلو هذه لاصوص تكتك شوية واحد ل5 حتى ل10 دقائق، نعاودو نرجعو لها الطون هذيك هايليك اللي كنا قليناها ديجا. زيدوا لها لهنا دقيقة وطفوا عليها وسربوا حبيباتي. لهنا كنا درناها للعشاء.
مع انه هادو الايام الصيفيه صراحه ما نش نتعشاو بكري حتى ل9 هكذاك 29 باش نتعشاو، لانه السهره طويله في الليل والصباح ما نوضوش بكري. مع انه الشغل تاعنا رانا نخدموه جوايه 4 5 الصباح نجوزو برك نشافه حاجه خفيفه. مي الخدمه تاع الصح العشيه في البرود، الصباح انا ما نقدرش صراحه. هذه هي. ومن بعد تيك نقدموه في الشكل النهائي. هاوليك يا حبيباتي انا خليت لاصوص شويه كانت خاتره، جا بزاف بنين. قدموه مع مطلوع مع الخبز كيما حبيتو، رافقته مع شلاضه شوربه كانت عندنا من الفطور. جا بزاف هايل يا حبيباتي، نتمنى تجربوه ان شاء الله. واي حاجه عجبتكم ولا اي حاجه راكم حابين نجربها معاكم ان شاء الله خليوا لي في لي كومونتير. وميرسي بزاف على لي جيم تاعكم ولي في تاعكم. شوفوا البنات لهنا شاركتكم شويه مقاطع من العمل تاعي، هذا بالنسبه للناس اللي مازال ما خرجتش عمال الاداره كيما انا. كيما راكم تشوفوا يا البنات هذو الدوزان تاع العام الجاي لا حيانا ربي ان شاء الله، ويعاودوا يولوا التلاميذ يدوا الدوزان تاعهم واجد. شوفوا يا حبيباتي خليت لكم لهنا مقتطفات من العمل. ربي يوفق كل انسان وربي يقدر كل انسان، وحاجه ما راهي سهله يا البنات. الدور ماشي سهل في هذا الوقت صراحه. تتعبي باش تلقاي، تتعبي باش تشري، تتعبي باش توجدي، ما كاش حاجه راهي رخيصه يا حبيباتي. نقول ربي يقدر كل انسان، وحنا البنات ان شاء الله برك ننظموا اموراتنا في الدراهم، لانه نصرفوا بزاف على الكوسميتيك والحوايج. ان شاء الله ربي يعطينا القناعه وما نزيدوش نشرو بزاف. كما راكم تشوفوا لهنا يا حبيباتي. نخليكم على خير يا حبيباتي الى وصفات اخرى باذن الله. وباذن الله ما نزيدش نطول عليكم الغيبه. ديروا لي جيم ما تنساوش. باي باي.